بحبه رضوى، انا بحبه. انا كان بيقولوا عليا ان انا بهد جبال ومفيش حد يملى عيني، وكل الرجاله اللي تدخل كده تخرج ولا حد ولا في اي موضوع، ولا اخش في علاقه بسهل، ولا اعرف راجل سهل، ولا اتكلم مع راجل سهل، ولا ارد على راجل سهل، وكنت برنسيسه زماني لحد ما الاخ جه ما قاليش نخش في علاقه، قعد يتدحلب. احنا اصحاب، احنا اخوات، احنا بس فريندز. يتكلم الصبح: صباح الخير، فطرتي، اتغديتي، اتعشيتي، نازله مع مين، وبتعملي ايه، وبتكلمي مين، شكلك حلو قوي وزي القمر، يا سلام لو لبستيش كات ولبستي نص كم هتبقي احلى، اصل انتي صاحبتي قوي وانا بحبك فبغير عليكي. فضل كده شهر واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وسته لحد ما لقيت نفسي بحبه ومتعلقه بيه. بعد ما ده حصل اكتشفت فجأة انه هو بيتعامل ان احنا في علاقة من غير ما يقولها وش. بعديها بشوية ابتدى يقول لي ان احنا في علاقة. في الاول كان بيقول الجواز، ولما اتجوزك هعمل، ولما اتجوزك هسوي، ولما نتجوز هنجيب محمد وحماده ونخاوي بيهم طمطم وطماطيمه، وهنعمل مش عارفه ايه، والبيت هدهنهولك حيطه لبني، حيطه ابيض، حيطه روز، عايزين نخلف 6 ولاد و6 بنات، عايزه اسميهم على اسمك. ها؟ ابتدى يطلب مني طلبات انه لا مفيش خروج، بقول حاضر، لا مفيش مش عارفه ايه حاضر، لا مفيش ايه حاضر. في خلال الوقت ده او التوقيت ده السيد الاستاذ ال 15 مكالمه بتاعت اليوم بقت مكالمه لو عملها، لو اتكلمها. السؤال ما بقاش موجود. هي ابتدت تبدل الكراسي وتسأل كتير، وابتدت تزن زي ما احنا اتكلمنا امبارح في حلقه امبارح: انت ما بتسألش عليا ليه؟ انت ما بتكلمنيش ليه؟ هو انت بطلت تحبني؟ هو انت هتيجي تتجوزني امتى؟ هو انت بطلت تهتم بيا؟ يوه زهقتيني بقى، حرام عليكي، ايه ده؟ انت ما عندكيش غيري؟ ما تروحي تشوفي لك حاجه تانية تعمليها. بص بقى الحاجات بتتشقلب اهي. انا حر، انا راجل، انا عايزه اخرج مع اصحابي، انا عايزه انام يا ستي. في كنت نايم ما ردتش، كنت نايم، ايه غلطت يعني في البخاري؟ رضوى انا في موقف وحش، مش عارفه اعمل ايه، مزنوقه في كورنر، بحبه جدا، بحب التراب اللي هو بيمشي عليها، والراجل زهق مني، اعمل ايه دلوقتي؟ ومش قادره اسيبه، يعني ما عنديش، ما تقوليش سيبيه، ما عنديش القوه ان انا اسيبه، مش هسيبه يا رضوى، انا مش هسيبه. يعني لو طلعتي على الهوا قلتي هسيبه مش هسيبه. بس بقى يا حبيبتي ما تسيبيهوش يا ماما. ما احنا ابننا ممكن نعمل برضو اللي احنا عايزينه معاه يا ماما، مفيش حاجه يا حبيبتي. شوفي بقى يا روح قلب مامتك انت او يا روح قلب اختك، انت هتعملي ايه في الراجل اللي زهق منك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هنبطل نقول له انت ما بتحبش ليه، بطلت تهتم بيا ليه، رايح فين وجاي منين، حرام عليك انت كنت بتعمل معايا كده في الاول، ليه بطلت تعمل معايا كده من الاخر؟ كانه ما جاش. ها؟ المعامله بتاعتك ليه هتبقى العكس، معامله قمر. هنفترض، بصي الخطه ركزي معايا، خلاص من النهارده او من بكره الصبح هنفترض ان انت بتكلميه مثلا تصبحي عليه. انا هطلع بقى كده علشان انا شويه هقعد على الارض. هاي، صباح الخير يا بيبي، عامل ايه يا روحي، اخبارك ايه، يا رب تبقى كويس. حبيبي حبيبي، ثانيه واحده وهكلمك. ها؟ قفلت انت؟ حبيبي ويا بيبي، حبيبي ويا بيبي، ها؟ عشان ما يبقاش واخد اخوان. اختفينا طول النهار، اختفيتي طول النهار. هو حاطط في بطنه بطيخه سي في حبيبي ان انت هترجعي تكلميه بالليل. لا مش هكلميه بالليل، خلاص. هيجي هو تاني يوم هيبقى مستني مكالمه الصبح، مش هتكلميها. فهو هيبتدي يبعت لك مسج ار يو اوكي، انت كويسه، عشان كرامته عنده هتبقى ناحيه عليه قوي ان هو يرفع عليك سماعه التليفون. يرفع عليك سماعه التليفون بقى، عملت ايه؟ ما انت كده كده هتتكلمي يا ماما. فانت هتقولي ياس حبيبي انا كويسه جدا. امال رحتي فين امبارح؟ مفيش رد. بعد الظهر هو هيتكلم وتحداكي: ايه يا بنتي في ايه؟ ايه اللي حصل؟ ايه اللي يا حبيبي؟ سوري يلا انا مش معلش روحي، اصل انا اتدلت عليا كوبايه القهوه. ها شايفه انا بتكلم ازاي؟ اتدلت عليا كوبايه القهوه وانا بتكلم، والصباعي اتعمل واتحرق وكده. سوري يا بيبي، معلش يا حبيبي. طمني عليك يا روحي، اخبارك ايه؟
ها كده. انا تمام، انا كويس، انا نازل خارج مع اصحابي. اوكي يا حبيبي، انجوي. انا نازل خارج مع اصحابي رايح القهوه. يا رب يا حبيبي دايما تبقى سعيد ومبسوط. يلا لما ترجع يبقى كلمني. انا كمان نازله مع واحده، نازله رايحه. يعني ايه نازله دي؟ نازله رايحه على فين؟ انت نازله من غير ما تقولي لي؟ ما يا حبيبي انا كنت هكلمك اقول لك، بس انت اللي كلمتني الاول. نازله بقى الست انا بقى نازله رايحه على فين؟ ما تقولوش اي مكان يقول عليه لا، ويروح على الكوافير. راح اعمل ضوافر يا حبيبي، راح اذاكر مع واحده صاحبتي، رايحه يعني اعمل عمل خيري، اعمل عمل خيري. محدش هيقدر يقول لك لا. راح اتبرع بدمي، هيقدر يقول لك لا؟ مش هيقدر يقول لك لا. انت ومين؟ وبنات ما تعرفهمش. يعني ايه بنات ما اعرفهمش؟ صحاب جيراننا. ها تضحكوش. تمام. تاني يوم، هاي بيبي صباح الخير، ازيك يا روحي؟ حشتني قوي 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 قوي. بيبي انا كنت بكلمك عشان اقول لك بس هو انا ممكن اسافر بكره مع اصحابي السخنه؟ وانت مش مسافره؟ ها، انت قاعده على الكنبه جنب ماما. انت قاعده على الكنبه جنب ماما. لا ما فيش سفر. يعني ايه تسافري؟ تسافري مع مين يعني؟ هسافر مع ساره ونهى. وايه اللي طلعها في دماغك فجاه يعني؟ حبيبي عادي يا بابا. لا ما فيش سفر. انت شايف كده؟ شايفه بقى التون؟ طيب يا حبيبي باي باي. وتفضلي على هذا المنوال طالعه نازله كده زي رسم القلب. هاي بيبي حبيبي ازيك. مكالمات تخف جدا، اهتمام يخف جدا. ما بتسالوش على اي حاجه بيعملها في حياته. هو هيبتدي يستفزك عشان انت ترجعي زي الاول، لانه حافظك وشاربك وعارف شخصيتك ايه. انت ولا الدموع ولا الدموع. ها ولا الدموع. انا اعرف واحده ذكيه جدا جدا، كانت عايزه واحد يتجوزها، او هي كانت عايزه تتجوزه. فضلت على هذا المنوال لحد ما جه قال لها انا عايزه اتجوزك، او لما نيجي نتجوز قالت له مين قالك انا عايزه اتجوزك؟ انا اصلا بشوف واقرر اذا كنت انا عايزه ان انا هرضى اتجوزك ولا انت بتهزر ولا ايه؟ هو انت كده نعمت عليا يعني بوسام الشرف لما تقولي انا هتجوزك؟ خليكي ذكيه جدا في التعامل مع الراجل الملول اللي زهق منك. لا تسحبي قوي عشان هيعرف ان انت بتعملي اي كلام، ولا تزني قوي لان كل كتر الزن عليه اكتر هيخليه يطفش بجد. لو انت مش عايزه تسيبيه كده. ها حبه فوق وحبه تحت.